الله مستمعاتي، بعد الجزء الاول من برنامجنا كنا تكلمنا وتحدثنا على دور الاسره، وكذلك تكلمنا رفقه الاستشاري الاسري ايوب سليماني على العطله الصيفيه بين المتعه والفائده بافكار بسيطه لمساعده الاسر المغربيه واولياء الامور يخلقوا ذاك الجو ديال المحبه وديال الالفه، وكذلك ديال التعلم والاستفاده من العطله الصيفيه. الجزء الثاني غادي نخصوه للجمال بامتياز، بحكم ان دائما كنبغيو نتهلاو في بعضياتنا في هذه الاجواء ديال الصيف وديال المراح وديال الانسجام الرائع، وكل خصوصا ان دابا مابقاش محصور فقط غير الجنس ديال الانثى هي اللي كتهلا في الشكل ديالها، كذلك حتى الرجل حتى هو ولا تيراقب الوزن ديالو، تيحافظ على الشكل ديالو، على القوام ديالو حتى هو يكون رشيق، لان الاساس هو الصحه. ماشي غرضنا ان احنا غير نستمتعوا بهذه الامور هذه كامله، فخص يكون الانسان الوزن ديالو على قدر الصحه ديالو. فاليوم غادي نتحدثوا على التخسيس او لا انقاص الوزن. انقاص الوزن حلم كل الناس اللي ربما عندهم وزن زايد، وخصوصا علاقته بالترويض الطبي. اش من علاقه بين بعضياتهم، يعني بين الترويض الطبي وبين انقاص الوزن؟ وكذلك بغينا ناخذ فكره ومعرفه ايضا حتى الناس اللي ما عارفينش هذا الموضوع، شو هي الاساليب الجديده اللي كاينه في بلادنا، المتبعه وكذلك التقنيات العمليه اللي كتقدر تساعد على انقاص الوزن عن طريق الترويض الطبي او كذلك المساج او التدليك. فهاد الامور غادي نحاولوا نتكلموا عليها، غادي نجاوبوا على بزاف الاسئله، وايضا غادي نشوفوا واش الطريقه هذه كتحتاج الوقت، كتحتاج الصبر، ولا عندنا اضرار جانبيه، وشكون هما الناس اللي ممنوعين ربما من اتخاذ هذا القرار ويديروا هاد النصائح كامله، وكذلك شكون الناس منصوح بهم انهم يتبعوها. كل هذه الامور ماشي انا اللي غنجاوب عليها، اكيد اهل الاختصاص. مشكوره كثير صديقتي الرائعه اللي دائما كتنورني في بلاطو لاله فاطمه، اللي هذه مده طويله جدا ما تلاقيناش في اجواء لاله فاطمه. حنان زوبي، اهلا وسهلا بك. صباح الخير. صباح النور. نهار كبير هذا اليوم. الله يخطيك. كي دايرين المستمعين؟ توحشوك بزاف حنان، واشتقينا كذلك لجلستك والنصائح ديالك، ودائما كتجيب لنا الفائده، خصوصا في مجال التخصص ديالك اللي هو الترويض الطبي. مجال كثير كبير فيه ما شاء الله ولات تقنيات حديثه، كذلك ولات هو في حد ذاته من الاساليب المتطوره بدات بزاف تتعتمد عليها في علاجات كثير كبيره. حنا اليوم غناخذوا جزء بسيط ولكن فيه بزاف ما يتقال ديال التخسيس او انقاص الوزن. والسؤال اللي انا كيجيني دائما، هذا السؤال على بالي واللي بزاف ديال المغربيات غادي يتفقوا معايا فيه، كنعرفوا انه الانسان اللي بغى يضعف خصو يتبع واحد الحميه، يعني ريجيم، يحرم راسو من الاكل، تزرو ديال العرضات ديال المده، داكشي الماكله بالليل تا 2 الصباح بالسطيلات وداكشي ما كاينش. ماشي ما كاينش، خص اتزان. راه لابد في تنقيص الوزن، راه خص الواحد يبقى عايش واحد الريجيم ونمط وما يفوتش. ودابا العراس كاين بزاف حنان، ما غنديرو ديال قلنا الا بغينا نقصوا الوزن خصنا نديروا الريجيم، هذه الاولى. وخصنا نمارسوا الرياضه، ديما تنقولوا حركه الجسم مهمه باش نذوبوا ديك الشحمه ديالنا ونتعرقوا، هذه المساله كلها مهمه. ولكن الترويض الطبي صراحه انا عمري ما سمعت عن القضيه ديال الفكره كيفاش تخسيس وانقاص الوزن مع الترويض الطبي. شرحي لنا كيفاش. احنا ملي كنقولوا الترويض الطبي كيدير التخسيس، راه ماشي كل وما ديرش الرياضه ونعس وغدير لي مساج وغتضعف، راه ما كاينش، راه هو مكمل على الريجيم وعلى الرياضه. انا فرحتني قلت الله صافي الناس بزاف غتفرح تقول اليوم ناكلوا ونغلظوا ونجيو نديروا الترويض. راه تقدر ماشي تخطيك ما تدير حتى شي حاجه، لان ملي كتاكل ماشي غير تزيد الوزن، راه اللي عنده مشكل السكر كيطلع السكر، الا عندك المشكل ديال الكوليسترول راه كيطلع الكوليسترول، راه كدير الشحمه في الاوعيه، زعما ماشي راه لابد خص تكون حميه. ماشي الريجيم راه هي نمط غذاء، راه هادشي اللي تيقولوا الاطباء اللي كتجيبي، والجميع كيتفق على هذه القضيه. وممارسه الرياضه راه مزيانه للقلب، ولكن ماشي ديك الرياضات اللي قراب، سيتادير قل من الساعه، ربع ساعه ولا ثلث ساعه. راه هذا اللي كيقول انا كنمارس الرياضه وكيدير ان كور دو 20 مينوت ولا ديال ان كار دور، راه ما كيخربق، لان ديك الساعات راه غير غلاض، لان ما كيخليش الجسم ديالو يخدم باش يمشي للدهون والستوك ديالنا ديال لاكغيس باش يديغراديها، باش عاد الواحد يبدا يضعف. راه الا بغيتي تضعف مزيان راه خصك تفوت انر ديال السبور، هادشي اللي كيقولوا لي كوتش ديال السبور مختصين في الرياضه. دونك الواحد اللي كيقول السبور ويدير 20 مينوت راه غيغلط، لان الميتابوليزم ديالو كيحتاج الطاقه، ودونك باش يحتاج الطاقه شنو كيقول ليه العقل ديالو؟ خصنا نمشي ناخذ له السكر، كياكل داد الرياضه وتيجيني يعوض داكشي اللي حقو يمكن في جوج ولا في ثلاثه. دونك حتى الرياضه راه خص كيفاش دار الرياضه. عاد كيجي الترويض حتى هو شنو من لي مساج ولا الالات الحديثه اللي كاينين، شنو كيديروا؟ كيشدوا يستيمول لابو. اي واحد كاين عنده تموضعات ديال الدهون، سواء الفخذ سواء الارداف سواء البطن، كل واحد ان بلاصه عنده فيها.
ملي كنديروا حنا كنديروا لي مساج ولا كدير دغيناج ولا كدير الات كاينين بزاف في الاسواق. ودابا كل مره كتخرج حاجه جديده. من قديم الزمان كانت لا كوفرتور شوفونت اللي هي دابا بدينا عندها اضرار جانبيه ورجعنا كنتخلاو عليها. جاو ابخي لا كافيتاسيون اللي هما لي زولتراسون تا هما مزيانين وباقي كيعطيو المنتوج ديالهم. كاينين بزاف الانواع ديال البالبيغولي اللي كاينين بزاف ديال الماشين اللي كيديروه. دابا رجعات كاينه واحد لما ميثود جديده اللي هي لا كريوليبوليز اللي يلاه بانت في اوروبا ويلا دخلت المغرب هذه واحد 6 شهور ولا عام. حتى هي تعطي المفعول ديالها وحتى هي كلشي سيت اون مود دايره دابا لو بوز. هادشي كامل كيعاون شنو هاد الدومين هذا كيطور بواحد الوتيره سريعه جدا. كل مره كتلقى تكنيك جديده. دابا نهضروا واحد الحاجه غنقولها لك. دابا لا كريوليبوليز في فرنسا كيديروها غير لي ميدسان ديرماتو وشيرجي استيتيك بلاستيك. حنا في المغرب كيديروها لي كينيسيثيرابيوت. اغلبيه دابا 90% 10 ديال لي جينيراليست اللي مختصين في لا نوتريسيون ولا كيكون عندهم اللي عندهم اللي هي 10%. اما 90% ديال لي كينيزيثيرابيوت اللي شدوا هذا الاختصاص لانه الحكم ديال الاختصاص ديالنا حتى حنا لو سيكل ديال المعرفه ديالنا قرينا شويه قرينا لي ريجيم. ولكن انا كنفضل الواحد اللي كيدير الكينيزيثيرابي ما دايرش ديبلوم ديال لا نوتريسيون ما يتبعش يقول لي تبع عند النوتريسيونيست ويجي يدير لي ماساج. ضروري اخصائي تغذيه باش كيكون الخدمه متكامله هكذا. لان بلا ريجيم ما يكونش ان بون ريزولتا. ماشي غيكون غير ستابيليزاسيون ولا كيلكو سنتيمتر. ولكن ملي كتخدم الموضوع راه كتتعاون. هادشي كامل شنو الهدف ديالو؟ يلا غنكمل الجمله ديالي. هو انك كدير اون ستيمولاسيون ديال لاب. ديك شنو كدير هذيك لا ستيمولاسيون كتهرس لا غريس. باش كنهرسوها بديك لي مانوف كنقربوا لا سيركولاسيون كنشطوا الدوره الدمويه كنجيبوا توس الاليات اللي كتجي ديال الجسم ديالك اللي كتهرسها وتتحيد هذاك لو ديستوكاج. وديك الساعات تم ديك لاغريس كتخرج عن طريق الدوره الدمويه كيمشيو للغا وكتخرج لاغريس ديالك في الكلاوي ديالك في البي ديالك فهاد التبول او تعرق. ولكن التبول هي اللي كتخرج فيها احسن. اما التعرق سي لا سوداسيون هذيك بوحدها. الا كان غير الصهد غتحس بلا سوداسيون. ديك الساعه غتشرب غترجع لابو كتخرج بالاملاح يمكن. اما الدهون ما كتخرج التعرق قليل فاش كتخرج. الا كان في التيساع ديال لو سبور وتم الاحتراق الكامل للجلوكوز وعطى الطاقه واش دوزو هذاك هو اللي هذاك هو احسن احتراق. اما اللي هذا ماشي بزاف. واخا حنا كنعرفوا انه الريجيم كيصعب بزاف على الاشخاص انهم يديروا الريجيم بحكم انه خاص استمراريه وحنا ما عندناش الصبر الكبير باش نصبروا صراحه. يعني بزاف كتبدا النظام بعد ما كتقدر كتفشل فيه. اكزاكتومون. علاش ماشي كتفشل كتبقى غادي بعض المرات راه كتنقص. ملي كدير ريجيم راه مزيان. انا راه اون بون هيجين اليمونتير اون بون ماشي ريجيم ماشي ديك لا سوب دي شو ولا ديك الشيء اللي ديزيكيليبر داك كامل كيدير. خاص التوازن دائما ناكل مقياس باش كنحافظ على لو مسكل ديالي. كاين داري شنو كيتضاعف الوزن ولكن تو بيردو دو لا ماتيير مسكولير تما راه كتاخذ من العضل ديالها. وهادشي ماشي ما منصحش به. ما منصحش به لان كدير تو ديتروي ان ميتابوليزم كامل ديال لو كور وكتخلي لا غريس. ولا واحد كيدير السبور كيديرو قليل وكياكل كل انا كندير الرياضه. هادو افكار خاطئه. والواحد ما تي اذا اللي فهمنا حنان زوبي هو انه يكون هادشي كامل مجموع بعضياته تكون ان تري بون ريزولتا. كتبقى حتى الاستمراريه حتى ملي كترجع في لا بيريود دو ستابيليزاسيون وكترجع تاكل عادي وكترجع تتبقى انك ما ترجعش تهز ديك الوزن اللي نقصتي في مده خياليه. كتبقى عاد الى اللي درتي ان ديزيكيليبر. هذه زوينه هذه ما كنرجعوش عاوتاني داك الوزن اللي فقدناه. طيب حنان زوبي اللي ضيفتكم اليوم في الجزء الثاني. اللي عندكم اي سؤال ليها او بغيتوا يعني تختاروا اي طرق من هاد الطرق اللي كنتكلموا عليه او مثلا بغيتوا رغبه انكم تعرفوا بزاف ديال الحويجات حنا معكم دائما راه الاشاره في الجزء الثاني على ارقامنا المعتاده 05 22 30 30 00 او الرقم الثاني اللي هو 05 22 31 33 33 او ايضا عبر صفحتنا على الفيسبوك راديو ام اف ام اوفيسيال. وجلسنا ما زالت مستمره حتى لمنتصف النهار. راجعين بعد الفاصل. يلا مستمعينا رجعنا معكم وديما حديثنا مازال مطول ان شاء الله. حمل لكم نوع من الافاده وكذلك استمتاع في نفس الوقت وعطله ممتعه للجميع. بعد فقرتنا المطبخ والكوزينه رفقه الشيف عماد اللي كنحييه ونرجعوا كذلك رفقه ضيفتنا حنان زوبي اللي هي ما شاء الله اليوم تتحدثنا على الترويض الطبي وعلاقته كذلك في تخصيص الوزن فهي متخصصه في هذا المجال. حنا كنا طرقنا لبزاف الاسئله وانتم كذلك مدوين انكم تشاركوا معنا عبر ارقامنا على ستوندار 05 22 30 30 00 او الرقم الثاني اللي هو 05 22 31 33 33 او ايضا عبر صفحتنا على الفيسبوك راديو ام اف ام اوفيسيال. لقيتوا مشكله دائما في انقاص الوزن او خصوصا بعض الاماكن حنان اللي ما كتبغيش تنقص الوزن نهائيا ولو شو ما دير
كتبقى موضعيه ديك الدهون او ديك الشحمه، فاش غنديروا؟ مي كيكون ما كايناش بلاصه كتبقى فيها الشحمه. حنا اون بو ترافايي كاع لو كور صوف الاماكن اللي ما كنخصناش نديروا لهم لي ماساج بحال اليدين تحت الاكتاف ديالنا، هذوك تما ما كاين واحد لابارتي اللي العيالات كلها كيتشكاو منها، هي اللي كتكون مرخيه كتبان ما زويناش. شي ملي كتخدمها ولا كدير فيها لي ماساج بالعكس راه كتزيد اكسونتي لو ريلاشمون، لحقاش دونك اللي غافيرمي راه زوينه، راه اللهم غافيرمي ولا ترافايي رقيقه ولا بوغ لاشي. شو كتكون عضله هنايا؟ كعضله كترخى مع الوقت ومع العمر، ماشي عضله. دابا هنا كاين في لو بغا كاينين دو مسك، كاينين بزاف ديال المسك، كاين لو دو اللي كنخدموا بزاف، كاين لو بيسبس ولو تريسبس، وبيناتهم كاينه لابو، وتما الا ما تحركاتش بزاف كتكون لينا الدهون. ملي كتكون الدهون كيبقى الواحد يبان ليه عنده الكتاف عامرين وغلاط، وكيبغي يقول لك لا انا جيت نخدم في الكتاف. راه الا خدمتيهم راه ديك لابو اللي كتكون جامعه الدهون ديالها كتغلاشا وكترجع هابطه. واخا تبغي تخدم ديك الساعات العضلات راه ما غتجمعش لابو، لا بحال الغيد ولا بحال الا مشى واخا تخدم لي مزق ما عنده ما يدير. اذا الحال انا شو كتنصح انت في هذه القضيه؟ انا مع حميه تتحيد الدهون، تتحيد تنقص الوزن، وثم كيضعفوا، ولكن دير لي زالتير وتغونفورسي البيسبس وتخدم لي تريسبس. ملي كتجيب تمارين رياضيه ديال تشد العضل ديال الدراع يخدموا. ملي كيخدموا لو موسكل سو رونفورس، ملي كيتقوى كيتهز وكيتجمع وكيهز هو لابو وكترجع عندنا ضعاف، ومع ذلك انهم زوينين رقاق، ما كاينش ديك الترهلون. هذا هو هذا فين كاين لو ايك ديال لو كور كامل. اما الجسد كامل يمكن نديروا ليه الترويض ونديروا ليه كاع لي ماساج ونخدموا بكاع في البطن او الكرش حتى هي حتى هو كنخدموا مزيان حتى الاخر ما كيبقاش لينا، عاد كنبداو العضلات نخدموهم لي موسكل باش تبقى حتى. لان شنو الدور ديال العضلات ديال البطن هما لي زابدومين، هما انهم التابيس كيشدوا لي زانتيستان المصران الكبير مصران الصغير كيتجمعوا وما كيبقاوش مرخيين. هذاك البطن اللي كتعطينا وداك واحد رقيق وعنده كريشه راه لانها ما مخدوماش، ماشي يحقاش عنده شحمه. خص لي موسكل يكونوا مخدومين، لان ملي كيكون تما كاين ديك العمود كيدخل المصارن وما كتبقاش ديك يقولوا لهم داخل الاعضاء وداك الشيء كيكونوا مرخيين، كيكونوا خارجين، لان الموسكل ما شادهمش. هادشي اللي كيوقع. اخي صيفي ترويض حنان زوبي غادي تجاوبنا على بزاف ديال الاسئله. مازال عندنا شويه الاماكن اللي خصنا نخدموا بهذه الاساليب والتقنيات اللي تكلمتي، وشكون هما الناس اللي يقدروا يديروا هذه التقنيه هذه، وشكون الناس اللي ممنوع عليهم ما يديروهاش، وعامل الوقت. لان حنا ديما كنقولوا واش حاجه الوقت قدني، واش وقت كبير ولا وقت قصير، لان حتى الصبر ديالنا في تحمل هذه الامور ما كيكونش عندنا بزاف عند الاغلبيه. غادي نشوفوا راي سكينه ونسمعوا السؤال ديالها. الو السلام عليكم سكينه. وعليكم السلام، صباح الخير سمية. لاباس عليك؟ صباح الانوار، اش اخبارك سكينه؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كي دايره الدكتوره معاك؟ الحمد لله. مرحبا بك سكينه. شكرا سكينه. اش من مدينه سكينه كتصلي بينا؟ مسطات. مرحبا بك سكينه. ربي يخليك. تفضل، عندك شي سؤال؟ بغيت نسول الدكتوره. دابا ماما كانت ولدات وبقات عندنا الكرش هذيك الترهلات ديال ودارت ريجيم وكلشي، ولكن ملي كدير ريجيم كتبقى الكرش وهي كتضعف. داكشي اللي قلنا بان الريجيم راه كدير ولكن ما كيمشيش للاماكن اللي خصنا تخدموا. تشوف شي مروض ولا شي سونتر ديال المانسيسمون تما في سطات، وغتمشي وغتعبرها وغتخدم معاها وغتنقص بلي سنتيمتر، لان ماشي كنقص بلي كيلو. شي ملي كتخدم الترويض ملي كتجي عند المرويضه كتعبرك، كتاخذ لك واحد لي 3 بارتي ديال لو فونتر في القياس الاول. القياس الاول لا تيكون عندنا واحد لي 3 ميزور كنسميوهم 3 القياسات. كتاخذ لو تور دو تاي اللي هو جهه من كنتحزموا، ومن جهه لومبيليك فين كان السره ديالنا، ولتحت لو بافونتر اللي هي ديك البلاصه الكرش التحتانيه حتى هي تتعبر. كتاخذ الحصه الاولى، لحقاش الحصص كيكونوا ماشي حصه وحده. شحال تقريبا القياس ديال الحصص باش نوصلوا للنتيجه؟ اون كور ديال انتر 12 و 15 سيون، 15 من 12 و 15 حصه. كتقدر تطيح فيها من سنتيم حتى ل 10 لي سنتيم، حتى الواحد تبع مزيان حتى ل 15 سنتيم. 10 سنتيم تيبان الفرق، يعني كيبان لنا 15 سنتيم راه قياس. وكتكون في مويد موا مع الريجيم كيكون فهمتي كتحس براسك انك ضعفيتي، كطيح دو طاي راه كيكون كل حصه وحصه شحال نحترموا الوقت؟ 3 حصص في السيمانه. 3 حصص في السيمانه. اذا ما كاينش كل نهار. شي كل نهار كنعاودي كنخليوش الجسد ديالنا هو لانه هو اللي كياليمين هذاك الشيء، هو اللي
يديكاج هذيك الشحمه بالدوره الدمويه وفي لي زورين ديالو في البول ديالو. دونك كنخليو حتى الجسم ديالنا تا هو يدير خدمته، حتى هو يدير خدمته. هادشي دابا السيده خصها تمشي وتعاون راسها، تمشي عند شي مروضه في ستاج وتشوف شنو عندها الالات اللي عندها وكيفاش دير. والاستاذه دي وماما حتى هي خصها دير شويه الحركات ديال الكرش تتعاون بهم باش تخدم حتى لو مسك. ولكن الا كانت الشحمه راه خص ديكرادا الشحمه هي الاولى. اذا هذه كتوقع في حالات الولاده، كنعرفوا هذه مساله كتوقع بزاف الحالات، الكرش كترخى، ولكن ماشي في الاسبوع الاول ولا 2 اسابيع، تتبرى على الاقل 3 شهور. شي باش كيكون خصوصا اللي ولدت في السيزاريان كتكون اليوتيروس الرحم ديالها كيتجمع ويترجع للوضع ديالو 3 اشهر. عاد تبدا الحصص ديال الترويض وعاد تبدا دير الخدمه ديالنا حنا. واخا حنا نشطها لك غادي نمشيو ناخذوا كذلك اتصال معنا فاطمه من قنيطره. السلام عليكم لاله فاطمه. عليكم السلام ورحمه الله. صباح الخير اختي سميه. اخبارك والناس قنيطره كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك، بارك الله فيك اختي. الله يخطيك. مرحبا بك فاطمه. بغيت نشكرك اختي بزاف، كنشكر فيك عفويتك وتلقائيتك، ما شاء الله عليك وزي مزيد شي عنادي ما تتكمل كلامها ما تقطع الاتصال. شكرا لك لاله فاطمه، وهذا واجب ومحبتكم كتوصلني ليه لا اختكم علينا، راكم دعواتكم لينا دائما حنا كتعطينا ديك الطاقه وديك الجهد تصبح لنا. بزاف الناس كيسولوني تيقول لي ملي كتجيبها سميه ديك النشاط وديك الحماس وديك الحركه، ملي غادي تسمع هاد الاصوات هذه ما تفرحش؟ بيان سور اكيد هذا عامل مهم كنشتغلوا عليه. يلا نرجعوا حنان دائما الاسئله ديالنا اللي طرحنا، قلنا شكون هما الناس اللي منصوح انهم يقدروا يستعملوا هذه القضيه؟ هي ماشي عند كل شيء يمكن يدير هاد الحاجه اللي تجي في دريه قل من 18 عام. لا بدا اول حاجه قل من 18 عام لا ما نهضرش على حقاش كاين على كرواسون، كاين بزاف كطور نمو محتاجه دار الرياضه ديك الساعات وتكون اون بون هيجين اليمونتير. عاد نهضر انا كاين كارتيلاج دو كرواسونس افيك لي زولتراسون ا ايفيتي واخا. دونك بعد 18 عام عند الناس الحوامل انتردي. عند ماشي حوامل تخدم زعما بلايص اخرين من غير البطن من غير كاين لا ما كاينش حامل من لا بروميير سيمين ديالها حتى 9 شهور ما ديرش لا ماساج من الاسابيع الاولى، صافي انها دير مساج غير مساج امينسيسيون العادي ما كاين حتى اله. هذا اللي يمكن المنصوح بها مساج غير باليد واخا. عندنا لي جون اللي عندهم لي بلاس ميكر اللي عندهم ديك العمليه ديال القلب حس مع هذاك حتى هو انتردي، لان هادشي كيجهد الدوره الدمويه. ملي كتجهد الدوره الدمويه دونك دير صمام غير ارتيفيسيال صعيب انه يواكب او يجاري مع هذاك ضربات القلب بلاس ميكر. وعاد الناس اللي كيكونوا يلاه داروا حصص ديال الشيميوثيرابي ولا راديوثيرابي هذاك حتى هو خص او موان 6 موا بعد تريتمون. هادو الناس اللي ما كان ما عندهمش الحق غير منصوح بهم انهم يستعملوا. شكون ربما الجسم اللي كيتجاوب اكثر بجسم الرجل ولا ديال المراه اللي كيعطي نتائج مزيان؟ كل واحد هو جسم الراجل سهل ان عنده فين عند الرجال كيكون عندهم غير البطن. اون فوا كيبدا تخدم معاهم هما تيكون عندهم الجهد يخدموا لي زابدو دغيا كتكون النتيجه. المراه كتحتاج وقت طويل يمكن. المراه ملي كتكون قبل ما تولد كتضعف دغيا. المراه اللي كتكون باقا ما ولدات كتكون تضعف دغيا. ولي فام لي اون جينيرال قل من 5 اللي وراء السن لا مينوبوز ديال الياس هما صعاب ما كيضعفوش دغيا، كيخصهم وقت تيخصهم. ولي فام اللي عندهم بروبليم ديال الغدد حتى هما ما تينقصوش بزاف او مشاكل هرمونات او هرمونات هما صعيب في النقص. والناس اللي كياخذوا لي زانتي ديبريسور ولكن يمكن خاص غير الوقت شويه غير الوقت ولكن حتى حاجه ما مستحيل كيتعطلوا في النقص لا بريجيم واخا كيكونوا تيديروا ريجيم واخا كيكونوا تيديروا رياضه واخا كيديروا ولكن ما كيضعفوش دغيا. الناس اللي ما كيضعفوش دغيا اللي كيكون عندهم مشكل في الغدد خصوصا الغده الدرقيه تيكون عنده مشكل في لي زورمون ديال بروبليم هرمونال ديال جينيكولوجي كياخذوا ادويه هرمونات ولا ياخذوا لي زانتي ديبريسور حتى هما ما كيضعفوش كيديروا واحد الكرش سريع لان كتكون الادويه كتفتح لهم الشهيه للاكل وكيغلطوا بزاف. واخا حنان زوبي ضيفنا اليوم غادي ننتقلوا لك شويه من المكالمات ياك وحنا منسين انا وياك تنحدوا. غادي نوقف اسئلتي وغادي نعطي كذلك فرصه للمستمعات هم ينضموا لنا. وعلى فدوى من الرباط. السلام عليكم فدوى. وي بونجور لاله. صباح النور لاله فدوى، اخبارك؟ على خير صحه احوال طيبه الحمد لله. كاين الرباط ومناسو كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك كلشي لاباس لاله. ايوا الحمد لله. دونك لاله عيطت انا دابا صافي 1 an et demi باش ولدت كان عندي غروسيس جماله ومن بعد عرفتي الكرش بقات لي مترهله بزاف
دونك D'accord. جربت السبور، جربت لامانسيسيون، نقصت الماكله، ماشي درت شي ريجيم نيت، نقصت الماكله ولكن ما كانش الريزولتا اللي افيكاس، بقى فيه الكرش بزاف. دونك عافاك الا ممكن الا كاين شي ريجيم حاجه اللي افيكاس، ولكن شي تكنيك اللي يمكن نديرها، شي ابدو اللي شي حاجه اللي غادي تنقص لي الكرش. داكو. حنان عندك شي سؤال في هذا الوقت قبل ما تقطع؟ لا ملي يكون واصل لا واضحة؟ غروسيس جماله تكون تدير كرش كبيره ماشي وحده ديال جوج. مع انني انا فاش كنت حامله شحال زدتي الوزن؟ ضعيفه، نقصت لو بوا. لا عادي. كان عندي الغروسيس صعيب شويه، كنت ما كناكلش وهذا، دونك دوزت 9 موا كلها ما كناكلش، نقصت لو بوا بزاف، و سكي في فاش كان من بعد لاكوشمون كنت ضعيفه، مي ابخي الكرش بدات كتزاد بواحد الوتيره كبيره. لا شوفي هنا هذاك هي المشكل، ما كنعرفوش كيفاش كتزاد بديك لا ماشي تتزاد. دابا هي رجعت تاكل نورمال من سال المشكل، داكشي من سال المشكل رجعتي كتاكلي نورمال. دابا اللي راه لو موسكل وديك العضلات ديالنا اتيغاو لو ماكسيموم ترخاو. هنا ما غادي نمشي غنقول لك راه خصك تشوفي هنا تدوزي للجراحه، ما كتبقاش في لامانسيسم ولا حتى في الرياضه، فهمتيني؟ لان كتكون راه غتلقاي تشوفي واش كاينه اون هيرني ابدومينال ولا ديال لومبيليك، راه خصك تشوفي اختصاصي اللي تيكون هنا فين كيكون بعض المرات تحس لان الكرش كيخرج لك المصارن ديالك، لان المصارن كيرجعوا يعمروا، وديك لي موسكل ابدومينو اللي حنا ملي كتقولي راه هما اللي كيحميونا واللي كيكونوا مشدودين باش كيشدوا المصارن ديالنا ما مشدودينش. هادشي اللي خصك تشوفي اختصاصي، غتشوفي ان شيروجيان غاسترولوج ولا تشوفي ان شيروجيان استيتيك بلاستيك، غيدير لك لو تيست وغيشوف واش كاين تمزق عضلي داخلي، تتكون هي ديال لا لين بلونش اللي هي واحد الجلده كتكون شاده لي زابدومينو، يا كيكون ديال لومبيليك اللي هي الصرا ديالنا كتحل. في اتونسيون هاد القضيه كتكون اغلبيه من نقول لك 90% عند لي فام اللي كيولدوا باغ اللي كيكون عندهم الغروسيس جيميل، فهمتيني اختي ولا لا؟ دابا الريجيم ولا هاد التقنيه هذه ما تقدرش دابا هي فيها خصني نشوفها ولا يشوف اختصاصي، لانه بيشوف واش كاين هذا المشكل، حقاش كتكون تسمعوا فتق ديال الكرش. صح فهمتيني؟ فتق كاين جوج انواع الفتق، كاين الفتق ديال لا لين بلونش اللي هي هذه ديال فوق المعده كتكون خارجه، هذه كتكون عند دابا حتى الاخر عاد كتبان عند الناس لي بيرسوناج، وبعدين كتقول لك انا ضعيفه دونك ما غتبانش ليها بزاف. شوف ملي كتكحي واش كتخرج لك واحد لابوس في كرشك، اولا كيكون لومبيليك كيتحل اللي هو السره ديال حنا باش نحيدوا هاد الشكوك كامله وفي الوقت هي الطبيب ما غتشوفيش مرواد. الطبيب ديالاش ديال يا اما جراح في غاسترولوج جراح ديال المصارن، ولا غتشوف ولا شيروجي جينيرال ولا جراح التجميل. واخا فدوى سمعتي النصيحه؟ وي سمعت لاله ميرسي. باش نطمئنوا كثير واش شنو السبب، لان ضروري خصنا نعرفوا السبب باش عاد نداويو ونعالجوا، لان الترويض ما غاديش يفيد في هذه القضيه هذه، فخصنا نعرفوا واش كيفتق ولا لا. ما غاديش ولا شوفي لان عاوتاني خص يكون حيدي هادو عاد شوفي بداي لامانسيسمو، حيدي هاد المشكل ان ما كاينش مشكل ديال ليغني ابدومينال، لان ليغني ابدومينال صافي لو مسكل ترخى وتشرق، فهمتي؟ خصو يتعاود يرجع، خصو يعاود يرجع. واخا كنشكروا فدوى من رباط، وحنا مازلنا مستمرين دائما في مشوارنا ورفقه دائما حنان الزوبي، فغادي نعطيو بزاف ديال النصائح كذلك في نهايه مشوارنا. غادي نشوف فاصل اعلاني ومن بعد راجعين، لان كذلك مسابقتنا لازالت مستمره. خلينا راجعين دائما مع الترويض الطبي والتخسيس وانقاص الوزن. معنا العنصر الرجالي، معنا عبد الحق من فاس، نسمعوا سؤاله. مرحبا. السلام عليكم عبد الحق. السلام عليكم اختي سميه. صباح النور، اش اخبارك؟ تحيه ليك وتحياتي الاستاذه الغاليه والعزيزه اخت حنان. شكرا خير، مرحبا بك عبد الحق. تحيه للطاقم التقني وجميع المستمعين. كي داير فاس والحراره فاس؟ الحراره الحمد لله، الحراره الله يعطينا على قد النفع الحمد لله، ما عندنا ما نديرو. الله يصبركم ويقدركم عليه اخويا عبد الحق، وسلامنا الناس ديال فاس كاملين. قولي لنا عبد الحق شنو السؤال؟ السؤال ديال اختي سميه كنشاروا ليه بزاف ديال المستمعات، هو هذا المشكل اللي عندنا ديال المراه من بعد الانجاب ديال الولاده، عندي ذاك الكاش. دابا هذه المشكله عندي السيده من العائله ديالي، اغلبيه كنشوف الناس اللي كتولد بسيزاريان كيوقع لهم هذا المشكل هذا ديال البطن، كتبقى عندهم الكرش. ما عرفنا السبب، ماشي زعما غير وحده ماشي جوج، كنسمعوا بهذه القضيه بزاف من بعد الانجاب كيوقع لهم ذاك المشكل، نفس الكرش كتبقى مازال. حالات ديال العائلات بزاف كتكرر عندهم هذا المشكل عبد الحق. العائلي سورتو اللي تزعم السيزاريان، علاش؟ لان كتقول ليه خصك تبقى جالس ما دير حتى شي حاجه حتى تتبرى وراه غير 3 شهور، ماشي حياتك كلها.
فهمتيني. وملي كيبقى التخوف كيخليو حتى هما كيلقاو من جانيتي الناس ما كيديروا رياضه ما كيديروا ريجيم وقله الحركه وكلوا ناس حيت خاص خدمه من بعد. خدمه من بعد. حنا كنساو راسنا. راه واحد الحاجه خصنا نقولوا بان الOMS عطينا ماشي مينيموم ديال السبور باغ جور 30 دقيقه في النهار ديال المشي اقل ما يمكن دير. ماشي غير باش تضعف غير باش تحافظ على صحتك. نعم. والسؤال ديالي عندي ديال الزوجه ديالي الله يخليك. نعم سيدي. هذه تقريبا هذه تقريبا واحد اللي كان الجور كانت وزنها في راسها كانت كتوزن 62 كيلو. من ذاك الوقت لدابا تقريبا 4 شهور طيحت واحد 6 كيلو بحال اللي تخوفات شي مشكل عاديه. لا واش كدير رياضه ولا دايره حميه ولا غير بوحدها هكاك نقصه؟ الرياضه غير دروج طلع دروج العباره صافي. والا كانت كانت متخوفه حسات بانها بنديرات تمشي دير عند غير جينيراليست دير ان بيلون تشوف السكر تشوف غير باش تحيد يعني 6 كيلو شويه ديال نقص الوزن ماشي مع الاستاذه حنان وغادي ان شاء الله يكون لها الخير. فهمتيني. لا غير سير عند جينيراليست ولا سير غير حيد الشك ديال السكر تشوف اجان تشوف الى كلات تاخذ السكر قبل تحليلات السكر قبل ما تفطر وتفطر عاوتاني وتشوف واش كيطلع ولا كيهبط دغيا. فهمتيني هنا باش تعرف. سينو من الاحسن تشوف جينيراليست اللي يمكن له يعاونك مزيان باش ما يكونش ان بروبليم ديال ديابيت. باش نطمئنوا واحد يطمئن ماشي زعما لاننا ما كاين حتى مشكل. يا ربي امين. شكرا خويا عبد الحق وسلامنا للزوجه ديالك ولعائلتك وحنا مازلنا مستمرين ياك ندورها في المغرب تبارك الله درنا سالينا ما كاينينش. غادي نمشيو سناء. السلام عليكم سناء. السلام عليكم. صباح النور سناء اش اخبارك؟ لاباس الحمد لله. سناء اش من مدينه؟ الو فاس. سناء من فاس. مرحبا بك سناء. الله يبارك فيك لاله سميه. عيطت على حسابات البرنامج انا عندي كرش من بعد الولاده. المشكل ديال الكرش بعد الولاده شحال هادي باش ولدتي؟ هادي 4 سنين. وي ما درتي والو من بعد ولتي سيزاريان ولا عادي؟ سيزاريان. ايوا سيزاريان كان بعد 3 شهور ديري الرياضه ديري الحميه ديالك. الرضاعه اصلا كتعاون انها تضعف شي رضاعه ياي الرضاعه ولكن ماشي كل الرضاعه تعرف تاكل صديق تاخذ توسكي بروتيدات تاع السردين مزيان الحليب الفخوي لي ليغوم وشويه البروتين غذاء غني وفي نفس الوقت ما كيعطيش الوزن السوائل يضعف وكتعطي الحليب للبيبي وميم طون هدات كلها كتحيد ديك الشحوم الزائده وخص الواحد يغبرو لو سبور ديالو. انا علاش نسيتي راسك وما درتي والو؟ ما درتي والو في هادشي سنة. انا اصلا ضعيف. بقات لك غير الكريجه. ولكن درتي الرياضه دخلتي الرياضه ديالك؟ لا ما درتش الرياضه. ايوا شتي راه ملي راه 9 شهور والكرش متمدده راه ماشي بحال شي لاستيك جبدتي على ومن بعد كترخي ملي كترخيش راه بعض المرات كتكون انت ضعيفه. راه هضرت قبيله قلت بان الكرش واخا الواحد ملي يكون سورتو اللي يكون ضعيف تيكون الا ما تخدماتش الكرش هي ليك ديك الحائط اللي كتشد المصارن واليوتيروس ديالك وكل شيء اللي كاين داخل الامعاء ديالك كاملين هي اللي كتخليهم ملي يكونوا بون كونتراكتي كتكون الكرش ما بايناش. الا خصها ان طرافاي ماشي لابد عندك الكرش راه عندك الشحمه بعد المرات كتكون مرتخيه. فهمتيني. الا خدمتيها شويه راه ما صافي راه كتجمع وكتبقى انطونيوس كاين. دابا سناء الا عندها رغبه مثلا بغات تنقص هذيك المنطقات البطن تقدر تخدم عليها نطاق الترويج. عرفتي شنو تيوقع دابا ملي كتعطلات بحال هكا ديك الترهلات شنو كيوقع فيها كتزاد عليها الشحوم داك تراكم عليها الشحوم. علاش؟ لان الذات ديالنا شنو كيبقى تيخصو يعاون لو كور باش ديك لي موسكل تقوى. ملي كيتقوى بلاص ما يعطيها ان موسكل ما يمكنش يعطيها ان موسكل يعطيها شي حاجه سهله اللي هي ديك الترهلات لو ستوكاج ديال لا غريس كتعاونها باش تخزن داك الشحمه كتخزن راه باش تقويها راه ماشي باش راه حقاش عندها ضعيفه باش تقويها. مي ستا موفي كا ديال لو كور ديالنا اون رياكسيون خايبه ديال لو كور ديالنا اونفير هذاك الجسم تفكر زعما باش تدير شي حاجه مزيانه للذات ديالك. سبحان الله. هنا دابا كاين يعني فكره تقدر تعالج في هذا الموضوع ساهل. الا كانت ضعيفه راه غير انت راه قلب من 10 الات ولا غير مساج باليد ولا اللي لقيتي غير ما ديريش لا كوفرتور شوفونت لان كاين ماشي
محتاجاش وما بقاتش كدار بزاف، هذه من الاحسن. وسميتو ويمكن لك بالماساج كالكو ماشين ولي زابدو ديالك، خدمي السبور ديالك مزيان، لي زابدو وما غيبقاش ترجعي نورمال وان شاء الله الكرش ترجع عندك ان شاء الله سنه وتفرحنا تقول الكريشه مزيان. يلا غادي نمشيو على عمليه الوقت مهم جدا حنان، وبزاف ديال الناس كيتعطلوا في هذه القضيه. ها الدليل انه بزاف المكالمات مع تاخر ديال 4 سنين بعد الولاده بعد هذا، فالانسان تينسى راسو، وبالتالي انه ممكن يعاود يفيق ورجع تلقى يمكن الوزن زاد بزاف، خصوصا في بعض المناطق بحال البطن. هنا واش الوقت كيختلف عن واحد اللي مأخر 4 سنين ولا باقي الله بيان سور جديد؟ لان كيكون هذاك القديم تراكمات، واحده فوق كيلزم مقتول تترجع كيبقى ستوكاج. واحد يلا كيكون خدا الوزن دغيا كيكون النتيجه سريعه جدا. وواحد اللي كيبقى قديم داكشي. كاين واحد الحاجه، واحد العامل اخر هي لا كاليتي دو بو. كاين لي بو اللي فيهم لي فيرجيتور، هاد لي فيرجيتور تيتجمعوا، حنا كنعاونوا ماشي تيتحيدوا، كينقصوا وكيقصحوا شويه، ما يبقاوش مرخيين. هادوك عاوتاني تيتعطلوا على بزاف عاوتاني مع الولاده. كيكون هاد القضيه ديال هادشي اللي الخطوط اللي كتكون ديال البطن ولا وكتخليها تتسمو دي فوا كتوقع تتكون كبيره ماشي غير صغيره. وصافي هنا تبقى عاوتاني تيكون اكثر، هنا تيكون في نتيجه زعما في وقت خصك اكثر من واحد ما عندوش لي فيرجيتور. كتبدا تبان النتائج زوينه مشجعه باش كنزيدو نستمروا. على شحال ديال المده، شحال الوقت؟ 3-4 الحصص. 3-4 الحصص. هذه اللي خديتي كورسوس نورمال. هذه واحد ديك لا ماشين اللي هضرت لك عليها اللي دابا بدات تدخل المغرب اللي هي لا كريولي بوليس، هذيك راه ما كتفوتيش 3 الحصص كاع فيها. ولكن شنو هذه البرانسيب ديالها صحيح، وانهم كدار حصه في الشهر. حصه في الشهر. كاين الشهر دابا كاينين دي سونتر عندهم. انا ما عنديش الحصه غاليه كتبدا ماشي في المتناول بزاف الناس من 1500 درهم حتى 2500 درهم هي الحصه. لا غاليه هذه. وهي قلت لك دايرينها سورتو لي ميدسان اون اوروب سي 600 دولار. كتعطي النتيجه ابتداء من الشهر الاول. الحصه الاولى كيبدا تبان لك ماشي نهار الحصه الاولى كتخرجي ما كيبان والو، لان كلهم لو ميم برانسيب، وانهم كيستيمول لو كور انه يديغرادي ويهرس ديك لا سيلوليت ولا غريس ويخرجها. هذا هو لو برانسيب. هذه كتشدها كدير اون اسبيراسيون كتخلي ديك لو بلي ديال شنو لي بلوس عند هاد انها قالت لك تيقولوا انها كتقتل حقاش كتوسطنا تدير اون اسبيراسيون كبيره. باغ اكزومبل البطن كتجمعها كلها كتحطها في واحد ناقص 10 دوغري حتى ناقص 12 دوغري بوردون 1 اور. ومين كتخرج كتكون ديك لحقاش قال لك لو كور يبير ديك كيموت لا سيلول غريس كتموت في درجه حراره قليله. وصافي كتخرج لا باسيونت عاديه بحال اللي مين دخلات. ولكن في الاخر الشهر كيرجع عند لو كيني كيعبرها كيلقاها نقصات الوزن. هي باش كدير اون اوتر سيونس وكيكونوا ماكسيموم 3 سيونس في نفس الزون ماكسيموم. كنتي سولتي قبيله على الناس ديال كازا. معنا سعاد انضمت لينا وبغات تسولنا. السلام عليكم سعاد. السلام عليكم اختي، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ شكرا دكتوره بارك الله فيك. مرحبا بك. مرحبا بك. حنا كنعيطوا لقينا الخط مشغول. مرحبا شفتيها كازا كيعيطوا كيلقاو الخط مشغول. قلت كازا خوات. مرحبا بك سعاد، تفضلي شو السؤال ديالك؟ الله يخليك، عندي واحد السؤال. انا ولدت دابا هادي 4 سنين، عندي 2 وليدات سيزاريان وبقات لي الكرش. انا هادشي اللي قال الدكتوره تقريبا درت اغلبيه ديالو، درت كافيتاسيون، درت ستارفاك، درت اليس، مي بقات لي الكرش وسيرتو في لابارتي التحتانيه اللي تحت من البوط. من تحت من البوط. ودرتي الرياضه ولا ما درتيهاش؟ وي درت رياضه، درت لا مارش ماشي لي زابدو. درت لا مارش، درت رياضه، يعني كنت كندير لا سال وميم طون حتى لا مارش. وهذه تقريبا دابا عام لقيت عندي الفدق، عندي 8 سنتيم اللي لقيت فيه وتوقفت، يعني ما بقيتش كندير حتى شي حاجه من هذا الشيء. انا فتق لقيتي ماشي ديال الظهر ديال الكرش. ديال الكرش. ايوا لا شوفي رانا كنهضر من الصباح وانا كنهضر على نفس راه الفتق ديال الكرش ولا ملي كيكونوا لي موسكل غولاشي بزاف راه كيخرجوا لي فيسير، راه مصارنك هذوك اللي خارجين راه ماشي الشحمه. هنايا تيكون بعض المرات دابا انا المهم خصك تمشي عند ملي كتكون غادي على المروض خصو يعطي الفرق ما بين واش كاين الفتق، راه خصو يتصيفط عند لا شيروجي، راه لا شيروجي هي اللي غتحيد، راه تقدر ما عندكش لا غريس فهمتيني. وإلا كان الفتق راه خصو يتوبيرا،
راه ملي كتخلي غير يكبر وغيمحنك. ماشي دابا من فوق 50 عام فوق 60 عام ملي كيكبر الواحد وكيبقى بالفتق راه كيخرج على الظهر، كيبدا الحريق الظهر، كيبدا الحريق ديال لا ريسبيراسيون، ما كتقديش تكحي. الا بغيتي غير تدخلي للطواليت بوغ لا كونسيباسيون وجات كونسيباسيون ما عندكش لي موسكل ابدومينو باش تفلي. فهمتي؟ راه شوفي تعالجوا دابا ساهل، شي اوبيراسيون تدخل الصباح كتخرج في العشيه ساهله، ما بقاش زعما داكشي معقد ولا خص الوقت واخا تقنيه طورا دابا ما عند ما يدير الترويض فيها ميده، لان خصو يدار الشبكه يتخيط المسك تقطع. فهمتينا سعاد؟ سمعتي سعاد؟ قطع الاتصال. ولك حتى ابدومينال كاين اللي قال لي ميم طون كتجمع هذيك الكرش كتزيدها مع الصدق. ما سمعناش كنتم انقطاع. عاودي شنو قلتي لي؟ قال لك سولت قال لي يعني كيتحيد الصدق ميم طون كدار ابدومينال مع كتجمع الكرش يعني. لانه تدوز للجراحه ملي كتكون. شوفي ملي كيوقع في الطق اش كيوقع؟ راه شرحت دابا توتالوغ ان الجسم ديالك كيبغي يعاونك، كيبغي حتى هو يقوي ديك العضله. ملي كيمشي يخلي ديك الشحمه تصيب تما باش يدار صور باش تعاون لي مسك الابدومين وباش ديك المصار ما يخرجوش. وهادشي اللي كيخلي الكرش تزاد. كل ما كتعتلف ديك الفتق كل ما كتخلي الشحمه تجمع تما. فهمتيني؟ باش تتعاون. نعم. الله يخليك، اللي كان ممكن يعني شي ميدسان اللي كتعرفوا ولا شي حاجه اللي يقدر نمشي لعنده، لان كتحير ما كتعرفش فين تمشي. سعاد اكيد مختصو اللي كيكونوا حاضرين معنا في برنامجنا لاله فاطمه كنجيب لكم من اخيره الاطباء. ان شاء الله غادي نحاولوا نفكروا في هذه القضيه هذه ونعطوك فين تقدر تمشي، ولو نحن ما تنديروش داعي لهذه المسائل هذه، فيكفي غير تسولي. راه كاين تبارك الله اوتور وكاين اطباء زوينين في بلادنا. دوز الاخراج نعطيها ان شاء الله. دوز الاخراج. سعاد شكرا لك على الاتصال وما يكون بس، وحنا دائما مازلنا مستمرين معكم. حنان معك من الدار البيضاء. محجوبه نسمعوها. محجوبه شنو السؤال ديالها؟ تفضلي محجوبه. السلام عليكم لاله. وعليكم السلام حبيبتي، مرحبا بك. نشكرك على البرامج اللي تديري لنا وعلى الاساتذه اللي تجيبوا لنا، شكرا بزاف. هذا واجب، مرحبا بك. الله يكثر خيرك. شوف لاله انا ربما الموضوع ديالي اللي غادي نقول لك ربما خارج على هذا، ولكن تنظن يمكن السيده يمكنها تجاوبني. انا كنت فاتحه على السرطان ديال الثدي وفي 2008 والحمد لله دابا بخير وعلى خير، انما كان واحد المشكل عندي اليد اليمنيه اللي جات البزوله اللي فتحت عليها تنفخ ليا هذوك لي غونغليون اللي كانوا حيدوهم ليك اكزاكتومون مع الاشغال المنزليه وديك الشيء تنفخ. ملي مشيت عند الطبيب ديالو وديك الشيء قال لي باش ندير دغيناج شحال من مره دغيناج ويلا داك شويه وعاوتاني تيرجع داك الشيء. دابا زادت اليد تنفخت ليا بزاف. الله يكثر خيرك الا كان ممكن السيده اللي معاك الا يمكن لها توجهني وزعما شنو نعاود ندير. دابا ما عطاكش واحد لي با باش دغينونط باش كتاخديها كتبقي دايرها في يدك واحد شويه كتعاونك انا باش ماشي بحال مونشو اكزاكتومون. وهذاك لو مونشو تيزيرني وتسميتو، ولكن وانت دو طون زون طون كتهزي يديك كتخليها اون ديكليفيتي، كتهزيها ما تخليهاش غير. لا تنهزها وتنخدم بها زعما هذا عيبي تنخدم بها. هي قالت انا بغيت نسولك الترويض كيفاش كان. لكن ما يمكنلكش ما ديري والو انت في الدار، ويمكن لك ما تصاوبيش هاد المساعه. هي المره اللي تتعاونك تجي مره، ولكن بعد مرات تتكوني اوبليجي باش ديري ديك الحاجه ما معك حتى شي واحد. لا اجي نقول لك بالنسبه للترويض الطبي للدغيناج اللي درتي تستعمل لك الزيت ولا كان اسيك؟ بغيت نسولك. لا اساك ومن بعد تيديروا لي واحد لاباغي اي دو بريسوثيرابي مزيان، ولكن سنا غيان دوني والو انا غيان دوني. هو راه ما خصش حصه ولا جوج، خصك دير بزاف و10 و20. عرفتي علاش؟ كل وحده تمشي عندها، ما كاين غير 20 سيونس مشيت. عرفتي علاش؟ لانه هو العلاج الوحيد. علاش؟ لان دابا شوفيها لاله راه دابا لي غونغليون تحيدوا هادوك اللي كان دونك راه خص لابد ذاتك ما كاينش حل اخر. حتى في الدواء راه ما كاينش. راه الترويض هو اللي ديبلاسي ديك الماء لا اكزاكتومون. كيمشيو للبليكسيوس سولير اللي جهه العنق فهمتي؟ ما كاينش حل اخر لا بدواء لا راه هذيك لو دغيناج حتى باش ديما دغيناج توت لافي. وملي كتسالي وكتبقاو وكاين الناس اللي ما كيبقاوش يحتاجوا على حساب كل واحد وذاته. كاين اللي كيدير دغيا ريتونسيون دو وعلى حساب شنو حيد لك شحال محيد لك من غونغليون الطبيب.
14. 14 راه 14 راه كثير بزاف كثير. ما خلالك حتى وحده زعما، خلالك حيد لك هذوك اكسيلار كاملين. دونك انت عندك لابد خصو يمشي حتى للرقبه حتى جهه العنق. اكزاكتومون راه طلع لي النفخ حتى الكتف، حتى الكتف. واصلا الماء فين غيخوي في لو بليكسيوس سولير. لابد اللي يعاون. باش تنصحيني شربي الماء بزاف، نقصي من الملحه، وحاولي تكملي لي سيونس ديالك. راه ما كاينش عندك شي حل اخر. ولو مونشون ديريه باغ اكزومبل الصباح، وبقاي كل مره ارتاحي ساعتين الا انت اوبليجي، وزيد ديك حتى ان تروك باش تسالي عليك في الفلولي ديالك، علقي شي حاجه الفوق. فهمتي؟ وديري على يديك صائد ان لا سيركول. انت غتعاودي اللي ولا نهزها هزيها باش تشدي في شي حاجه باش تقوي ديك تقوي. لا بس باش ما تعيايش. فهمتيني؟ بقاي شاده شي حاجه، ديري شي دوره ديال شي سيركل ولا شي حاجه وتخشد فيها. دي موفمون بحال دي موفمون. لا باش يبقى ديك ليفيتي، باش يبقى اليد مايله مهزوزه، حيت لا بلوبار دي طون تكون يديا محنونه في الارض. لكن دابا كيف قلتي خصني نديرها باش نعليها ونوقفها. وملي تكوني كتفرجي ولا جالسه ما كاين والو، ديري واحد 3 الخدادي ولا 4 وخليها مهزوزه. دائما انت تشارش لا ديكليفيتي، ما تخليهاش في الارض، ما تخليهاش لو لون دو كور محنيه. فهمتيني؟ شكرا الحبيبه. الله يشافيها. لاباس عليك محجوبه، لاباس عليك، وان شاء الله الله يشافيك ويشافي جميع المرضى. شكرا لاله، نهارك مبروك. فربما لاله محجوبه تكون اخر اتصال، فما كنفخرش بهم صراحه، لكن الوقت كيحكم. ما بقاش عندنا بزاف ديال الوقت. في 2 دقائق حنان زوبي، اخصائيه في الترويض الطبي، شنو نقدروا في هذا الموضوع ديال التخسيس كنصيحه نقدروا نعطيو او انقاص الوزن؟ هو كل تيعطي نتيجه زوينه. اول حاجه ماشي كندير بيبليسيتي، كيعاون، لان ملي كيكون الريجيم بعد ما واحد تيقول لك لا راه تندير ريجيم ما كنضعفش، باقي تنقص في لي بوا في الكيلومتر في الكيلو، ولكن راه باقي السروال كيجيني مضيق. حنا كيكون تخسيس موضعي، يا الكرش يا لي فاس يا لي كويس، نخدموا على الاماكن. وكيكون مزيان. خص غير يدار بطرق مزيانه ويكون تشخيص. باغ اكزومبل الناس اللي عندهم مشاكل من واحد المروض خص معاه يعطي نصيحه، ما تجيش ماشي لابد كل باسيون جا عندك خصو يدير. راه تقدر تقول ليه لا راه ما يمكنلكش، عندك مشكل في الثقه، راه ما غيعطيش نتيجه، ما يمكنلكش دير هذا. باغ اكزومبل اللي كيدير الذراعين ولا راه خص نديرو سبور، راه ما يمكنش دير هذا الشيء، راه غيوقع ان ريلاشمون. نكونوا وهذا دور المروض. يمكن علاش كنقولوا خص تمشي للمروض ماشي للسونتر ديستيتيك. بطات هذيك السيده اللي في الاستيتيك ما عندهاش ما قارياش ما دايراش معلومات كافيه ما اكزاكتومون. هادشي اللي كاين. والله يجي كيسر كل شيء. والله رب العالمين. شكرا لك حنان زوبي، على جلستك ما كنشبعوش منها. حاجه واحده اخرى تفضلي حنان. اضافه زوينه هي لا سيلوليت. غير ان ماشي لابد واحد غليظ كيمشي، حتى الواحد بالنسبه اللي عنده لا سيلوليت تلقى واحد رقيق وعنده لا بو دورانج كتشوفها او ديك الحفوره اللي كيكونوا حتى هي افيك لو كاينين عاوتاني ماشي لو مساج مانويل. هنايا كيبقى لو بالبيغولي كيحاول ان كيليسي ديك لابو ما كيبقاش هذاك التقابي. شو كتكون بآلات ولا باليد؟ بآلات. باليد لا، باليد لا، حيت اليد تيخص الشحمه. تما لا سيلوليت راه غير اون بتيت انفلاماسيون دو لا سيلول، كتكون لا موفيز سيركولاسيون، كيكون باش تبقى تبان زوينه لابو تيخص لابد دار لها غير لو بالبيغولي باش كترمودلا كترجع تبان تو اكسيلير لا سيركولاسيون، كترجع تبان زوينه وليس. وكاينه واحده اخرى، حاجه واحده اخرى هي لا ريتونسيون دو لو دريناج. هضرت عليها السيده الاخرى هذيك مسكينه كان عندها ان بروبليم ديال لابلاسيون ديال البسا، مي كاينين لي جون اللي ما عندهم والو زعما ما كاينش كيكون عندهم سميتو اختناق تحبس الماء في الكور، احتباس الماء. تيكون يشربوا الملح بزاف، ما كيشربوش الماء بزاف، والماء كتعاود من بلاصه ما يديكاجا في اليد تيعاود ابسوربيه لو كور وكيكون سام. هنا هذا حتى هو تيدير وكيعطي النفخ، كيزيد النفخ وكيغلط، كيعطي ديك لا سيلوليت الخايبه ماشي ولا غريس الستوكاج الخايب. هنا شو كتنصح ان الواحد يشرب الماء مزيان. لا ليدغاتاسيون راه مهمه جدا جدا. والمشي هادو هما النصائح اللي الواحد على قد ما دارهم كلها افاده للذات ديالو والجسم ديالو. شكرا لك حنان زوبي على كل هذه النصائح، ان شاء الله تكون جلستها فيها متعه وفيها كذلك افاده لكل المغاربه اللي كانوا ربما خافي عليهم هذه المعلومات ما عارفينش، او حتى مثلا خليتيها يلتجؤوا لاهل الاختصاص. يعني انا بغيت نمشي ندير مثلا هاد الدورات او ندير هاد الحصص، نمشي نقلب في الاماكن الموثوق بها وحتى الاشخاص الموثوق بهم اللي عندهم الكفاءه والخبره. هذا هو دور اذاعتنا ام فام، دائما تنوير المستمعين ديالنا. شكرا على محبتكم.
سمعتي مستمعينا أوفياء مطبخنا مطبخ لاله فاطمة، احنا حاضرين كيف العادة، محضرين لكم أطباق نصائح وأفكار اللي كتهمنا كاملين في هذه الأجواء ديال المتعة، أجواء العطلة وأجواء ديال الوصفات اللي هي خفيفة واللي ما كتطلبش وقت طويل في التحضير ديالها، ودائما كنعتمدوا على الشيف ديالنا الشيف عماد كيخدم لنا من هذه الأفكار. شيف صباح الخير. صباح النور سمية. اش اخبارك؟ الله يبارك فيك. الحمد لله كلشي مزيان. كلشي مزيان. مازلنا مستمتعين دائما باجواء ديال الصيف، دائما مع الاطباق الخفيفه البارده، ودائما مع الشيوات اللي هي كتحضر في وقت قصير. في وقت قصير ضروري. لا اليوم بحال اليوم تقدري تقولي غنحضروا العشاء حيت غادي غيبغي يطلب شويه ديال الوقت الطبق هذا، ولكن طبق كيبقى ديما خفيف، ديما طبق ليجي اللي ما عامرش بزاف بليدان بلي صوص وهذا. كيبقى ديما واحد الطبق اللي هو صيفي. واخ نعرفوا المستمعين شنو نقترحوا عليهم؟ غنقترحوا عليهم واحد الدجاج. الدجاج بالكيتشوب، ولكن غادي يكون دجاج روتي بالكيتشوب بواحد الطريقه خاصه. طريقه ولا مسات ديال الشيف ديالك؟ غتكون واحد الطريقه جديده. انا من عشاق الدجاج المحمر، كيعجبني، ودائما ما كتكون شي صوص جديده ولا شي فكره جديده فكنبغي نعرف ونتعلم، لانه النكهات كتختلف. ماشي اي دجاج صراحه محمر هو واحد، كل واحد واللمسه ديالو. كل واحد. يلا حنا بغينا نعرفوا بالكيتشوب كيفاش غادي يكون، شنو غادي نحتاجوا؟ غادي نحتاجوا ان شاء الله هنايا غادي نحتاجوا واحد دجاجه، نحتاجوا 150 غرام ديال الكيتشوب، نحتاجوا بصله وحده، مطيشه وحده، وخزوه وحده، واحد معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال السكنجبير فري صغيره، معلقه صغيره ديال السكنجبير فري، 3 ديال الريوس ديال الثومه يكونوا مهرشين مزيان مقطعين مزيان، شويه ديال اليازير، شويه ديال القزبور، 10 الغرامات تقريبا ديال الزيتون، 50 مليلتر ديال الزيت البلديه، وملح والبزار. والملح والبزار. واخ بقدر ما هما ساهلين، ولكن ما فيها باس نعاودوا المكونات الا سمحتي. نعاودوا المكونات. قلنا ناخذوا دجاجه وحده، 150 غرام ديال الكيتشوب، بصله وحده، مطيشه وحده، وخزوه وحده، واحد معلقه صغيره ديال السكنجبير فري يكون محكوك، 3 ديال الفصوص ديال الثوم تكون عاشي مزيان، الغوماغان ولا شويه ديال اليازير، وشويه ديال القزبور، 10 ديال الغرام ديال الزيتون، 50 مليلتر ديال الزيت البلديه، سيل بوافغ، وباردون ما ذكرتهاش في الاول، حتى شويه ديال الكرافس. شويه الكرافس. اذا تبقى العنصر الاساسي المكون يمكن غادي نحضروه هو كيتشوب ومعاه توابل. يعني الكيتشوب واحد الكونديمون اللي غيعطينا واحد النكهه، ومع التوابل اللي المهم راه كاملين باش يعطيونا واحد لاصوص كتكون ميغ، ما كيكونش فيها الزيت بزاف، وما كتكونش ميدمه، يعني ماشي هذيك لاصوص اللي كتكون ميدمه بزاف اللي كناخذوه مع الدجاج ولا هذا. فكرتيني في الصوص اللي كنديروا في ليبات، خويزو مع شويه ديال البصيله مع شويه ديال المطيشه، يمكن انت غادي تستعمل نفس الطريقه. نفس الطريقه غادي نخدموا. اذا شو خصنا نعرفوا الطريقه باش غادي نبداو اول مرحله؟ غنبداو بالدجاج هو الاول. كناخذوا الدجاج كنقولوا للجزار ديالنا انه يحيد لي العظام كامل كيولي بحال الورقه، كنديروا ليه لداخل واحد شويه ديال الثومه، شويه الثومه والزيتون وهذا اليازير، شويه ديال اليازير وشويه القزبر، كنديروا له لداخل كنلويه، كيدار بالخيط، يتفيسلا بالخيط مزيان صافي، تحمر واحد شويه في واحد الطاوه. التوابل ما نديروا لا ملح لا بزار لا والو. تغطى لا ما دير في الاول، ما دير حتى شي حاجه، حيت من بعد واش غادي نضيفوها من الداخل ديالو. نقدروا نديروا واحد شويه ديال الملح، واحد شويه ديال الملح من الداخل قبل ما نلويوه، شويه ديال الملح باش كيشرب صافي. ملي كنلويوه مزيان كنلويوه بالخيط ديال المطبخ، كنقليوه واحد شويه فوق المقله ولا شي حاجه، كنديروه في لابلاك مع واحد شويه ديال زيت العود، وكنسدو عليه بالالومنيوم، كندخلوه للفران يطيب. واخا هذه المرحله الاولى. ما يطيبش كامل، غير واحد شويه نحسوا به يلاه بدا كيطيب. كنحيدوه كنزولوا له الالومنيوم ديالو، وكنلوحوا معاه البصله، وكنلوحوا هذيك البصله ديالنا
الطوماط وكنلوحوا كلشي خيزو البصله الطوماط الكرافاس شويه ديال الغوماران سكينجبير من الفوق شويه ديال الكيتشوب كنديروه ليه من الفوق حتى هو كندهنوه هو شويه ديال الكيتشوب ماشي عندنا 150 غرام ديال الكيتشوب غادي ناخذ منها تقريبا غير واحد المعلقه كبيره غندهنوه بها من الفوق وغادي نديروا واحد شويه ديال الماء وندخلوا الفران نكمل الطياب ديالو ملي يكمل الطياب ديالو كنخرجوه صافي طاب وتحمر مزيان كمل الطياب ديالو الدجاج وتحمر وطاب كنزولوا الدجاج ديالنا وكناخذوا هذيك لاصوص كنديروها في واحد الكسرونه هذاك الشيء هذاك الماء اللي هبط من الدجاج وهذيك لاصوص اللي بقات هذاك الكاروت وهذاك الشيء كنديروه في كسرونه كنديروه في هذا الكسرونه كنغليوه اين فوا كيغلى كنزيدوا عليه الكيتشوب اللي بقى لينا كنديروا الملح والبزار باش كنقادوا المذاق وكنخليوه يغلى ملي كيغلى مزيان كيطيب لنا كنبان لنا اسهل حاجه هو انك تشوف خيزو لان خيزو هو اللي قاصح شويه في الطياب كيبان لك خيزو طاب صافي كنحيدوه كنميكسيوه كنطحنوا كلشي فيه الغوماران فيه كلشي فيه اليازير فيه كلشي كيتطحن هذاك الشيء كامل كتعطينا واحد لاصوص اللي كتبقى عندنا هنا كاين واحد جوج طرق ملي كنصايبوا لاصوص كنصايبوها كثيره كنعاودوا كنردوا بحال قلتي هذاك الدجاج نعاودوا بحال قلتي نرمدوه في هذيك لاصوص او لا نخليوه نرقدوه في هذيك لاصوص باش يتشرب من هاد نقدروا نقطعوه على جوج ونخشيوه في هذيك لاصوص باش يتشرب ونشعلوا عليه عاوتاني شويه ديال العافيه نشعلوا عليه باش يبقى يتشرب مزيان من بعد في التقديم كنزولوا له هذوك الخيط ديالو وكنحطوه كنقدموه كنكبوه من فوق منه هذيك لاصوص ديالو وكنأكومبانيوه بالروز بيض الا كان عندنا الروز بيض كيجي ممتاز هذه على طريقه المطاعم يمكن رائعه الفكره الطريقه ديال المطاعم كناخذوه كنقطعوه دويورات صغار غادي يبان الشكل ديالو زوين كيبان هذاك الشكل مدور وسط منه الزيتون كنقطعوه دويورات صغار وكنسرحوه كنكبوه من فوق منه ديك لاصوص كنحطوا حداه الروز كيجي هذا طبق خفيف وزوين وما فيش لاكريس بزاف وتقدموا الضيوف ديالك ولا الناس ديالك بصحتك وراحتك وانت فرحان ووجهك احمر كما تنسميوها وانا متاكد غادي يعجب الناس غيعجبهم بزاف لا فكره عجبتني جميله والتحضير هو خاص غير شويه تفاصيل في التحضير ولكن الا تبعنا المراحل اكيد التحضير ديالو سهل المراحل سهله قلنا المرحله الاولى هو اننا نطيبوا نص طيبه الدجاج من بعد كنزيدوا الخيزو ديالنا نقطعوه كما بغينا الخيزو نقطعوه نهرسوه كما حيت كلشي غيتميكس في الاخر نقطعوا الخيزو ديالنا كما بغينا الكرافس ديالنا كما بغينا المطيشه ديالنا كما بغينا البصله ديالنا كما بغينا نقطعوهم نضيفوا عليهم الغوماران نضيفوا عليهم اليازير نضيفوا عليهم كاع الاضافات اللي بقاو لينا القزبور الملح والبزار باش نقادوا لوكو هذاك الشيء صافي ونخليوه يطيب من هذا حيدنا الالومنيوم باش يتحمر لنا الدجاج واحد شويه صافي من يطيب مزيان قلنا غادي نشدو نحيدو غير الدجاج ونحيدو له الخيط ديالو نحطوه على جنب وناخذوا هذاك الماء وهذاك الشيء كامل غادي نكبوه في كاس سخون وغادي نخليوه يطيب عاوتاني تيبان لنا خيزو حنا غادي نجربوا بالخيزو حيت الخيزو هو الاخر كيطيب يبان لنا خيزو طاب ديالنا زدنا عليه الكيتشوب زدنا عليه هذاك الكيتشوب اللي شاط لينا وطاب مزيان صافي قادين الملح والبزار غادي نميكسيو في الميكسور ها هي لاصوص موجوده ونقدروا ندخلوه وسطو باش يشرب هذاك الدجاج صافي كنقطعوا الدجاج ديالنا في الاخر كنحطوه كنديروا فوق لاصوص كنأكومبانيوه الروز بيض عادي وماكله ليجي وماشي شي حاجه ما فيهاش دهنيات بزاف ما فيها والو شكرا لك شيف وشكرا على الاقتراح غادي نمشيو للنصيحه رجعنا معكم دائما مستمرين في مطبخنا مطبخ لاله فاطمه وغادي نختموها مع النصيحه رفقه الشيف دائما شيف شنو النصيحه اليوم النصيحه ديالهم غنعطيهم واحد لاستيس باش يجمعوا البولي ديالهم حيت بزاف الناس ما كتعرف تخدم بالخيط كيبقاو يدوروا في الخيط كيقد يخسر ليهم اول حاجه هو الكزار ديالنا ملي يكون كيصايب لنا يديزوسي لنا الدجاج يحلو من الفوق ديالو من جهه الصدر ماشي من الظهر الدجاج والجلده يحافظ عليها ما يتقبهاش تبقى باش بحال قلتي هو الفراش هذيك الجلده غادي يبقى هو الفراش فهذا باقي نحافظوا على الجلده ما نحيدوهاش ما نحيدوش الجلده ديالنا هذاك بحال قلتي هذا هو شويه ديال لاكريس اللي كتكون عندنا ولكن راه من بعد راه كنزولوا قبل ما نديروا هذيك الميروبول اللي درنا ديال الكاروت هادشي كنزولوا هذاك شويه هذاك الزيت اللي كاين عاد باش كنلوحهم يعني الزيت راه تحيد في الاول قلنا نقولوا الكزار ديالنا ما يقطعش لينا جلده ما يتقبهاش باش كتولي هي الفراش الا بغينا نقولوا وي غادي يحمي الدجاج من فوق منه هذاك الصدر كيتقطع واحد شويه بالموس باش يبلاطا يولي واحد الورقه تولي بحال الورقه ملي كندوروا كنجمعوا الدجاج ديالو باش يسهل حتى في الطياب ديالو ماشي شي يطيب وشي ما يطيبش يطيبوا في دقه واحده هنا كاينين جوج حوايج نديروا واحد البابي فيلم
اولا هذاك السلوفان. السلوفان نحطو من فوق منه الدجاجه ديالنا ونعمروها ونقادوها ونلويو بهذاك السلوفان، راه غيجينا ساهل من غنلويو بالسلوفان. غيسهل علينا يمكن ديك غيسهل علينا من غنلويو. من غادي نلويوه بهذاك السلوفان نحيدو السلوفان وغادي نحطوه من فوق الوراق ديال الفرن. الورق ديال الفرن عارفينه بابي سيرفيريزي، نحطوه من فوق منه ونعاودو نلويوه بهذاك الورق ديال الفرن وندوروه به مزيان ونلويوه مزيان. من بعد غادي ناخدو ونحطوه فوق واحد الورق ديال الالومنيوم. السلوفان هنا اتونسيون راه زولنا حيدناه، راه باقيين ملوينو حنايا دابا غير بالورق ديال الفرن. هذاك الورق ديال الفرن كنحافظوا عليه كيبقى وكنحطوه فوق البابي الومنيوم وكنلويوه عاوتاني المره الثانيه. هنا بالنسبه للناس اللي ما كيخدموش، حيت الناس ماشي كلشي كيعرف يخدم بالفيسلي، يعرف يخدم بالخيط، ماشي كلشي. الا ما خدمش لينا الخيط الجزار ديالنا راه ما غاديش نعرفوا حنا نخدموه في الدار. دونك هذه هي الطريقه اسهل باش نديروا حنا البودان ديال الدجاج في اي لحظه. اما الا بغينا نديروا اللحم، بغينا نديروا الدجاج، بغينا نديروا غلمي، اي لحم بغينا نعمروه من الداخل ونلويوه، هذه اسهل طريقه. يعني الورق قلنا الورق ديال الفرن كنجمعوه بالاول في السلوفان، كنزولوا السلوفان نحطوه فوق الورق ديال الفرن، كيتجمع بالورق ديال الفرن كيضاف فوق الورق ديال الالومنيوم، كنجمعوه وكنسدوه من الجناب مزيان وكنديروه يطيب. يعني هذه هي الطريقه الاسهل وسهله، وبالنسبه للناس كاملين يقدروا يميتريزيوها، يقدروا يحكموا هذه الطريقه هذه. صح. انا كنشكرك على التقنيه هذه، لان كيف ما قلتي بزاف ديال يمكن العائلات ما يقدروش يتحكموا في عمليه اللف ديال هاد اللحم كما كان، سواء كان دجاج او لحم مغني او اللي كان، حيت صعيب. وسيرتو الدجاج، لان الدجاج اللحم ديالو رهيف بزاف، ملي كتورك عليه بالخيط كيزلق لك من الجناب. دونك دير هاد الطريقه هذه راه تجي سهله. واخا. طيب كنشكرك بزاف شيف عماد على طبق اليوم، دجاج بطريقه اخرى ولا بنكهه اخرى ديال الكاتشوب، ودخلنا عليها مكونات اخرى غادي تزيدوا غير الذوق ومذاق. انا كنشكركم على المتابعه ديالكم، انتم مستمعاتي عشاق متابعه مطبخ لاله فاطمه.